أخيرا عرفت هالوصفة. المنظر كأنها تاكل سلايم قابل للأكل على شكل بحر. بعد البحث اكتشفت انها وصفة جدا سهلة وكل اللي تحتاجونه مكونين بس. طعم يعتمد على النكهة اللي تختارونها، ممكن تستخدمون أي مشروب غازي، عصير وحليب. طبعا كان حسابها مليان كل الأنواع والأشكال، لكن اخترت أجرب وصفة البحر لأن شكلها عجبني. طعم يشبه طعم الجلي، لكن الفرق ان هذا ما يحتاج يبرد وقوامه سلايم شوي. أحس بيطلع بالكولا أحلى، وقيمة 8 من 10.